السلام عليكم شباب وحياكم الله. هاي الحالة اللي قدامكم مال البلبل هي نقص كالسيوم. هاي تستخدم له كالسيوم سائل سيسي على اللتر وتشربهن منه وتبدله كل 12 ساعة الماي مالتهن، والله يحفظكم ان شاء الله.